أستغفرك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل
وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني
أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل،
وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني
أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل،
وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير، اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إني
أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الكبير ونور وجهك المنير. اللهم اجعل عملي في المرفوع المتقبل، وحبلي كما وحبت لأوليائك وأهل طاعتك. اللهم اجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.